بسم الله الرحمن الرحيم. السيدات والسادة الزملاء الأعزاء، هنجاوب على بعض الأسئلة للزملاء اللي وصلت لنا. أستاذة زميلة محامية بتتكلم في أنا إزاي أجهز لي مرافعة في قضية تتعلق بإصابة خطأ، يعني جنحة إصابة خطأ. أولاً خلينا نتكلم كده بشكل عام لتجهيز لأي مرافعة في أي نوع من القضايا الجنائية، سواء كانت جنحة أو سواء كانت جناية. أول حاجة أرتب الملف بتاعي بشكل كويس قوي. في بعض الناس تحب ترتب من الأقدم للأحدث. يعني إيه؟ يعني تحط الأول المحضر اللي تم فيه الشرطة، وبعد كده تحقيقات النيابة، وبعد كده إذا كانت في تقارير، وبعد كده التحقيقات اللي تمت، وبعد كده إذا كانت في أقوال شهود، وبالشكل دوت. طبعا خلي دايما على وش الملف بتاعك أمر الإحالة، وبيجي بعدها طبعا قائمة أدلة الثبوت اللي هي بتحتوي على إذا كان في شهود، إذا كان في أدلة، إذا كان في تقييم معمل جنائي، مسائل بالشكل دوت. يبقى أنا جهزت الملف بتاعي. بعد كده بشوف أبدأ أكيف القضية بتاعتي من الناحية القانونية بمواد الإحالة. مواد الإحالة اللي أحالت بيها النيابة العامة موكلي اللي هو المتهم للمحاكمة الجنائية. ببص على مادة، يعني هيلاقي المادة كام؟ من المادة كذا. بفتح كود العقوبات وبشوف المادة دي بتتكلم عن إيه. هل المادة ديت فعلا تلبس على الواقعة اللي هو كان بيتحقق معاه فيها في النيابة؟ طيب هل في مواد تانية متعلقة النيابة العامة أحالتها بيه؟ يعني إذا كانت مسائل طبعا هنا في الإمارات مسائل خاصة بالإبعاد، مسائل خاصة بالكلام دوت، برضه بشوف عليها. وإذا كانت مسائل خاصة بتجديد العقوبة، دي حاجة التانية المهمة جدا، لازم اقرا طلبات النيابه في امر الاحاله كويس جدا. ازاي؟ يعني مثلا على سبيل المثال، اذا النيابه العامه جت قالت مع تجديد العقوبه، يبقى في الحاله ديت لو المحكمه ادت للمتهم غرامه، تقدر النيابه العامه ان هي تستأنف لطلبها لان هي تحبسه، يعني ان بيكون الحكم حبس مش غرامه. طيب اذا طلبت النيابه العامه تطبيق مواد الاتهام، في هذه الحالة لا تستطيع النيابة العامة أن تقوم بعمل استئناف على هذا الحكم الصادر بالغرامة، لأن قول النيابة العامة في أمر الإحالة للمحكمة حينما تحيل إليها الدعوة بأنك أنت يا محكمة طبقي مواد الاتهام، ده بمثابة تفويض النيابة العامة للمحكمة بإنزال العقوبة اللي هي شايفاها مظبوطة وشايفاها تتناسب مع الفعل اللي أتاه المتهم، دون أن يحق لها أن تقوم باستئناف هذا الحكم. طب ولو استأنفت الحكم ده إيه اللي يحصل؟ لو استأنفت الحكم ده، محكمة الاستئناف تقول عدم جواز استئناف النيابة العامة، لأنها في أمر الإحالة بقولها تطبيق مواد الاتهام قد فوضت المحكمة بإنزال العقوبة اللي هي بتراها مناسبة للواقع. طب قالت مع تجديد العقوبة أو مع تطبيق أقصى عقوبة على المتهم، في هذه الحالة تستطيع النيابة العامة في حين لو صدرت محكمة أول درجة حكم مخفف أن تستأنف هذا الحكم، وفي هذه الحالة يكون استئناف النيابة العامة جائز قانونا. طبعا في أحكام محكمة نقض وأحكام محكمة تمييز بهذا الكلام بشكل واضح. اللي هيحتاجها بس يبعت لي وأنا أبعتها له، مفيش أي مشكلة خالص. نرجع بقى للكلام بتاع زميلتنا. أنت جالك الملف بتاع الدعوة، القضية بتاعتك خاصة ب إصابة خطأ، يبقى أنا بشوف مدى تجاوز المتهم في هذه الإصابة، ولا وكان المجني عليه الفعل الذي أتاه يتجاوز
فعل المتهم، وفي هذه الحالة تحكم المحكمة ببراءة المتهم، لأن الإصابة الخطأ ترجع إلى سوء تقدير من المجني عليه. طبعا يا جماعة يعني أنا في غنى عن إن أنا أقول لكم إن كل واقعة ليها وقعها وليها أسلوبها وليها طريقتها في المرافعة الشفوية، والأساس في الجنائي زي ما إحنا بنقول في كل لقاءاتنا هو المرافعة الشفوية. هنيجي بعد كده هنتكلم في طبعا بعد الزملاء بعتوا لي احنا عاوزينك تبعت لنا المرافعات في القضايا اللي انت اترافعت فيها. طبعا قضايا كتير، يعني مئات القضايا اللي تم مرافعتنا فيها سواء في مصر او سواء في الامارات. بس يا جماعه في بعض القضايا لا يمكن ان احنا نحطها بشكل علني، لان فيها اسماء، ساعات بيكون فيها اسم المتهم، ساعات بيكون فيها بعض اسماء الشهود وكلام من ده، وده زي ما انتم فاهمين ان هو يمنع علينا، دي تعتبر من اسرار المهنه ويمنع علينا ان احنا نتداولها بشكل عام. ولكن اوعدكم القضايا اللي هي ومش هيكون موجود فيها بعض الاسماء وبتتكلم على موضوعات معينه، هنقدر ان هي نخليها متداوله ونحطها لكم وتقدروا ان كنتوا تسمعوها، واكيد هتكون مفيده للجميع. بعد كده هنتناول جاني برضو اسئله كتير في مساله المتعلقه بتسليم المجرمين وقضايا الانتربول. وقضايا الانتربول لابد فيها زي ما احنا قلنا في كل حلقاتنا اللي قبل كده، لابد انك انت تعرف طلب التسليم وفقا لاي منهج في الاتفاقيات التعاون الثنائي، اتفاقيات التعاون القضائي الدولي. هل هي ماشيه بمساله المعامله بالمثل، مبدا المعامله بالمثل؟ هل هي داخله في اتفاقيه الرياض اللي هي بتضم بعض الدول العربيه اللي استثناءات بسيطه منها؟ لابد اولا ان تعلم ان موكلك اللي هو وقف تم القبض عليه وتوقيفه في اي مطار كان بخصوص نشرة حمراء او بخصوص نشرة زرقاء اللي هي بتختص بجمع المعلومات، ايه هو النوعية؟ التفاصيل عندنا احنا كمحامين جدا مهمة. في بعض الناس بترفع سماعة التليفون وتسألني اسئلة عامة، احنا ما عندناش استنباط، ما عندناش اني لو حصل كذا اعملوا ده، لو حصل ده اعملوا ده، لا، احنا التفاصيل عندنا، التفاصيل كمان الدقيقة بتعنينا جدا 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 في الاجابة او في انك انت تبدأ منين، والدخلة بتاعت البداية في كل قضية دي مهمة جدا. هل انا ابدأ من عند النيابة العامة ولا هل انا ابدأ بطلبات للانتربول الدولي؟ الحاجات دي كلها مسائل لازم فيها من معلومات، ولازم فيها امداد المحامي بكل المعلومات وما تخبيش عنه حاجة، وقول له كل التفاصيل، وهو ساعتها يقبل ان هو يتولى هذه القضية او يرفض، دي مسألة ترجع له. ولكن لو انت خبيت على محاميك انك انت تقول له جزء من الحقيقة وتسيب جزء تاني، ثق تماما انك انت بتأذي نفسك، ثق تماما ان هذه الحقيقة هتبان كاملة فيما بعد، سواء قدام تحقيقات النيابة او سواء في المحكمة. بس في الحالة ديت مش هيكون محاميك مستعد ليها، فمش هيقدر ان هو يجاوب عليها. فمن الافضل انك انت تقول له كل الموضوعات اللي اللي ضدك واللي في مصلحتك، كل شيء، احكي له كل الحكاية من الالف والياء. اذا كان في معاك مستندات لازم تمده بكل المستندات. انت الاساس في شغل محاميك، محاميك ما هوش سوبرمان، ما هوش ساحر، ولكن انت الاصل في انك انت بتمده بكل المستندات اللي بتساعده واللي بيكون معاك واضح فيها وصريح وبيقول لك احنا ممكن نعمل ايه. ده كان لقاء سريع خاص بس ببعض الموضوعات المختلفة، وهنواصل باذن الله يعني في الحلقات اللي جايه المسائل اللي خاصه بالقضايا الجنائيه. شكرا جزيلا، مع السلامه.